السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة أسطورة العصافير. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم عندي معكم خبر فرحني بزاف، أنا بعدك فرحت، وهو أنني شريت زوج وزوجة ديال طيور الفيشر، الذكر والأنثى. إن شاء الله غنبدأ معكم رحلة جديدة، وغنشارك معكم جميع المراحل من الأول نهار حتى التزاوج ووضع البيض وفقس البيض، وكيفاش نعتني بهم بطريقة صحية. إذا كنتم من محبين الطيور الزينة فأنت في مكان المناسب. غنوفر غنوفر لهم قفص مريح، حيتاش انا ما لقيتش، حيتاش عندي ذكر وانثى كل واحد فرقته حتى يتولفوا البلاصه، عاد غنجمعهم. كل ما كان القفص كبير ومريح اكثر مريحا، كيكون اكثر احسن. واكل متوازن في خليط الحبوب والخضر من وقت لآخر، وماء نقي كل نهار. بقاو تبدلوا الماء، ومن بعد ما يتولفوا المكان الجديد غنركب لهم العش وغنخليهم مرتاحين بلا ازعاج، لان الراحة مهمة باش ينسجموا مع بعضياتهم. ان شاء الله في الفيديو الجاي غنوثق معاكم كل مرحلة، وكيفاش بداو كيولفوا بعضياتهم، وعلامات التزاوج ووضع البيض ومدة الحضن، وكيفاش كتكبر الفراخ حتى تخرج من العش ديالها. اذا وقع اي شي مشكل او اي حاجة جديدة غنشاركها معكم بكل صراحة، باش نستافدوا كاملين الدراري. كما كتشوفوا الدراري هما الطيور تاعنا. هذا راه في سنطيحتو شي شويه داير، حيتاش كان مع شي فريخين وعضو. وقولوا لي الدراري في التعليقات فين هو الذكر وفين هي الانثى. الدراري كنتحداكم، راه طيور الفيشر الدراري راه صعيب باش تفرق بين الذكر والانثى. هما الدراري البادجي نتاعي، راه هادو ثلاثة ذكورة. هي العش نتاعنا راه تزادت لينا جوج بيضات الدراري. البارح غدا الدراري ان شاء الله راه ان شاء الله غدا راه ان شاء الله راه غتولد لي البيضة الثالثة. استنى نقرقبوا عليها. بسم الله. مينوش الله الله، حيد الكرسي صحيبي، خرج. ايوا تخرج لي الدراري عندك. هما البيض والله تبارك الله الدراري. هاي سير دخلي العش، سير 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 سير، الله يقالك. كما كتشوفوا الدراري هو هذا الباجي نتاعي. استنى نهز شي خس. نهز شويه الخس، نوريك كيفاش كيجي. ايش خيسوس، ايش طلع عندي شحال. طلع مالك كتخاف اودي خيسوس. علاش درت له خيسوس الدراري؟ علاش درت له خيسوس؟ حيتاش كيعجبو بزاف الخس. شوف كي كيدير، درش عريضة للمتابعين، دير عندهم شوي ما بغاش احترمكم الدراري، انا ما كيحترمنيش. شوف
كيعضني انا الا درت له هكا كيعضني. صافي نزل اخي سوس هاك. سير ماشي تاعك هادي اخي سوس، شوف هاك. والله ما تاكلو، خليه. وقولوا لي الدراري في التعليقات، الدراري اختاروا لي شي سماوات يكون هذا وهذا، هاد الفريخة الدراري نردو الخس نتاعو هذا كل. المهم الدراري، وفي الاخر الدراري كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، وفي هذا الفيديو وبداية هذه الرحلة مع الزوج الفيشر ديالي. اذا عجبكم المحتوى ما تنسوش ديروا لي لايك الدراري، واشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصل لكم جميع الدراري. واذا عندكم اي سؤال او اي اقتراح اكتبوه لي في التعليقات الدراري، وغنحاول نجاوب على التعليق نتاعكم. وشكرا بزاف على المشاهدة، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي، ومع السلامة.